أجمل التهاني والتبريكات نقدمها إلى كل شعبنا العراقي الجميل بمناسبة عيد الفطر المبارك، ونتمنى لكم الموفقية إن شاء الله ويعيد عليكم بالخير. أهنئ كل الشعب العراقي، ويا ربي كل أيامهم أعياد، ويا ربي الآن الوضع نشوفه أحسن، وإن شاء الله أحسن وأحسن، وهاي الابتسامة تكون موجودة على كل عوائلنا الكريمة. وبهذه المناسبة، مناسبة عيد الفطر المبارك، أهنئ جميع الشعب العراقي وأهنئ رواد هذا المطعم بهذه المناسبة الجليلة إن شاء الله. بينعاد عليكم بالصحة والعافية والسلام والستر. والله نقدم لهم الشكر قليل، فنقدم لهم وردة لهذا المطعم الرائع جدا. وما شاء الله يعني إدارة محترمة جدا، ويعني احنا طبعا رحنا هواي الدول وهذا، بس فرحانين بوجود هيك مطاعم بعراقنا الحبيب. شفته من افضل المطاعم الموجودة على مستوى بغداد صراحة. اتمنى لهم انه الفرع الثاني والثالث والرابع. شكرا لكم. فنشكر هذا المطعم الرائع جدا، وان شاء الله راح نكون من رواد هذا المطعم انا والاساتذه ان شاء الله الكرام. أنا أشكرهم وأتمنى لهم الموفقية وأن يستمرون على هاي الخدمة الجميلة وأيضا الأسعار المناسبة. فتحياتنا لهم وتحياتنا إلى كل كوادر مطعم مادو، ونتمنى لهم التوفيق.